اش غادي نعاود لك؟ اش غادي نعاود لك؟ واش هذاك واش يقول لك فيك اختي فتيح؟ صيفط عليك انا حميد مبيكو بارك عليا حكاي براك حكايتها الله فك مجلسني في قهوه وانا ما عارفه من ناخد. قال لي واش تاخدي اتاي ولا تاخدي مناضه؟ قلت لي اتاي النهار ما طالنا نسكح فيه خلي لي مناضه. قال لي عيني واحد صدقت خايده الصقعه ديك السفره الشويبس هذيك اللي بحال دولي بران ملي صرات تونا نضلها نتقرع قوع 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 حداها صقصقع ولا يدور في عيني وشوف الناس صقع يشوف فينا شوية. قال لي يلا نخرجوا. خرجنا قال لي يلا نمشيو نقصو حدا البحر. قلت لي ما خاصني البحر لبعر وانا اصلا في الجوع وزاد كمل علي بديك شوي بس. قلت لي الله يرحم باك رجعني غلطان راه جايين عندنا شي ناس سبه الصقعه باحلام. ايوا مشيت شنقول لك بارك علي عند حق عند حديده وشريك بيكو حتى يسمي واحد يدي خازه بريحه النعاج هو هي توا يحمر وجو لابسك وجريت بحال الخضار. شوف اختي فاتيحه نقول لك واحد الحاجه بعدا كي انا ما عجبتني